وليدام ما خرجاتوش كامل. تبعوني برك وراح تنجحوا فيها. وفي نهاية الفيديو كما قلت لكم راح نعاود نلخص لكم كامل أسرار نجاح الطمينة، بالرغم من أنه راني دايرتها في القناة في فيديو خاص، بصح معليش نعاود نذكركم. أول حاجة سميد يتحمص على نار قليلة، والطنجرة ولا المقلة ولا الطاجين اللي تحمصوا فيه لازم يكون ثقيل، والنار تكون كما قلت لكم قليلة جدا. نحمصوه ياخذ لنا حوالي ساعة. ما نستعملوش سميد إلا إذا كان برد تماما. الزبدة ولا المارغرين اللي تستعملوها ما تذوبوهاش مليح. العسل خلوه هكذاك هو بارد. لازم تضربوا بال mixeur ولا بال batteur ولا بال fouet، لازم تضربوا الخليط تاعكم مليح قبل ما تبداو تحطوا السميد. والسميد دايما.